انت كما كتشوفها، انت شوف الاجواء، انت كتشوفها كاينه بكل حرية، وحمدنا الله وشكرنا اخويا من زول علينا الله هذا الوباء هذا، ونتمناو من الله الخير ترجع الايام لمجاريها اخويا، وتكون سنة مفرحة احسن من هاد العامين اللي دازت اخويا، وكنتمناو من الله الخير. هذا المهم اخويا، هذا راه ماشي ولد هنايا. مرحبا بك. وتحياتي للناس مراكش، تحياتي للناس فاس اخويا، وكنتمناو من الله حتى فاس تولي سياحية كما كانت شحال هادي، ما تبقاش كما ولا كثر عليها اخويا الاجرام، كيقولوا عليها الاجرام كذا. انت كما كتشوف اخويا انا فاسي وتنبروا على الدراهم اخويا فين ما كانت، والحمد لله كنجيبوها بدراعنا اخويا، ناكلوها بشقاها، ناكلوها بشقاها وناكلوها بهناها مرحبا بك. كيفاش دازت 2021؟ فين هنا ولا هنا في مراكش؟ عموما. واخويا داز شوية قاصحة علينا خاي، ما تحركناش بها بزاف، وكانت كورونا والوباء اخويا راك عارف، وحمدنا الله وشكرنا من زول علينا الله هذا الوباء هذا، ونتمناو من الله الخير دخل علينا هذا 2022 اخويا بالصحة والسلامة، ونتمناو من الله ترجع الايام المجاريه. بالنسبة للشابات المراكشيات، شي كلمة على 2021 كي دازت عندكم؟ زوينة وما زوينة الصراحة، ولكن نصها خايب الصراحة. كان فيها شي نتائج ايجابية ولا سلبية؟ ايجابية. ايجابية. وبالنسبة لك؟ سلبية، وكاين حتى السلبيات. مات لينا جده الله يرحمها. مات لكم جده الله يرحمها. اش تتوقعوا 2022؟ كلشي ان شاء الله دخلنا بالصحة والسلامة ان شاء الله يا رب، وحيد عندنا هذا الوباء. اش اللي خلاكم تخرجوا اليوم؟ الجو، نبدلوا الجو. باش تفوتوا تشوفوا. حشمه. كاين شي احتفالات؟ زين قال لك حشمه. كاين شي احتفالات؟ الساعة مازال. اولا عرفنا في السمية ديالك. انس. كي داز سنة 2021؟ اخويا داز كاع بحال كاع السنوات. سلبية ولا ايجابية؟ سلبية، المغرب اصلا كامل سلبي. سلبي. وشنو هي امنيتك في 2022؟ 2022 ما لحد الان ما عندي شي امنية. ما عندك حتى امنية؟ ما كنتمناش. كتبان لي حق؟ لا ماشي حاق، شي حاجة خاصك تخدم عليها ماشي تمن. ما امنية فلوس، ما امنية زواج، ما امنية؟ لا داكشي ضروري، داكشي ضروري، داكشي ديال الحياة. شحال العمر ديالك؟ 17 عام. 17 عام. اذا حاليا مازال تفكر؟ دابا كنقرا وكنتريني كورة. برافو عليك. بكم السياحة يلاه بدات. السلام عليكم بعدا، مرحبا بكم في المدينة، يلاه بدات السياحة، مرحبا مرحبا بكم عندنا، تبارك الله عليكم. كما تشوفوا معنا دائما اصغر قناوي من ساحات جامع فنا، بقاو معنا، سنة سعيدة عليكم جميعا. 2022 مازال ما دخلت، ولكن اليوم الاخير اجوا تعيشوا معنا. عرفنا براسك. خويا مصطفى من مراكش، 17 سنة. مصطفى كيفاش دوزتي 2021؟ خويا 2021 عادية بحال الأعوام اللي فاتوا، غير هو كاين هاد كورونا هادي نقصات شوية هاد السياحة هادي ونقصات، وكما كنا كنشوفوا جامع فنا ما كتكونش بحال هكا في البوناني، تتكون السياحة وكيكون داكشي عامر، المهم وتيكون داكشي فيه التشويق وهكا. أما دابا راه كما كتشوف راه كورونا أثرت بزاف على السياحة وعلى جامع فنا، كنتمناو إن شاء الله يرفع لنا الله هذا الوباء هذا. شكرا ديالنا السي سعيد. سعيد كيفاش دوزتي 2021؟ اخويا 2021 الحمد لله راه دازت ما نقولوا خايبة ما نقولوا زينة، من ناحية السياحة من ناحية التجارة الحمد لله. واحد. واحد شوية، ولكن هذا الشيء اللي داروا ديال السدان المطارات اثر على ساحة جامع الفنا من ناحية الاقتصاد ديالها ومن ناحية بزاف العوامل. واخويا اشنو هي الارتسامات ديالك 2022؟ كيفاش 2022 تنتمناو انه الناس كاملين يتبادروا مع هذه الساحة هذه ويخدموا على اساس انه يجيو autour، يجيو يشوفوا هذا الشيء اللي واقع، يشوفوا السياحة كيفاش. الناس الا شفتيهم تاثروا بزاف، والله العظيم ولاو مأثرين بزاف. عندك فكرة انك تزوج ولا تنتمي للناس اللي عندك؟ انا اخويا الحمد لله ولله الحمد مزوج. انا وهذا فضل ديال الله تعالى، انا مزوج، ولكن تنتمناو يكون عندنا حتى حنا مستقبل لوليداتنا، وعندنا مستقبل باش نربيو وليداتنا. هذا هو. عندنا شي دويس كترى لا يعلى عليهم بحال مراكش الاحمراء بنوارج. يلا. طوبة بطوبه احسن ريمان على ميدان صرعه وفيفا تاريخ يا جماعة في الاصالة والمان. ديما كوكب.